إلهي كم من طاعة بنيتها وعبادة شيدتها هدم اعتمادي عليها عدلك. لما وصلت إلى الموازين الحق وأقمت العدالة وحاسبتنا هدم اعتمادي عليها، وجدتها هباء منثورا لا قيمة لها، بل أكثر من ذلك، بل أقالني منها فضلك. صرت مو أنتظر منك العطاء يا إلهي، لا العطاء بمقياس العدالة طلع لا، هذا كله هباء منثور. صرت أرجو فضلك أن تقيلني من هذه العبادة. أن تغفر لي هذه العبادة. هذه عبادة توجب الاستغفار، لأني بين يدي الله تبارك وتعالى في الصلاة وذهني يذهب شرقا وغربا وأناقش مختلف القضايا إلى أن تنتهي الصلاة ولا أدري أين كنت.